السلام عليكم يا الحبايب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى هاد الفيديو لقاكم في تمام الصحة والعافيه. كنشكر الناس اللي كيدعموا قناتي صالحه الخياطة باللايكات والكومونتيرات زوينه، وكنشكر الناس اللي اول مرة انضموا للقناه، مرحبا بهم و6000 مرحبا. اليوم جيت نصايب معكم واحد الهبطه، هاد الجلابه بالثوب ديالها كريب، وغادي نصايبوها بالطراسن مخالفين. نبداو على بركة الله. عبرت من بين هذه هي الهبطه، عبرت من العنق حتى 36 سنتيم، وكنكملوا بالسنتيم ديال الخياطة حتى لتحت. هاد الثوب الكريب غنخدموه بخدمة المعلم بال quatre fils، كتجي زوينة والشكل ديالها كيجي زوين. طراسن مخالفين، طرسان ومفتل. غادي نبداو بالمفتل، نبداو من العنق ونفتحوا ديك الخياطة من التحت، وغادي نهبطوا حتى الجلال. دائما البرا كتضرب في الجانب الايسر ديال الطرسان او المفتل. صافي، دائما كنفتحوا هذيك الخياطة باش ما يعواش لينا الطرسان او المفتل. نوصلوا بالخياطه حتى الجلال وندورو. وهذاك المفتل كنرومو على المفتل الاول باش ما غنخليوش شي l'espace في الوسط. دائما كنفكو المفتل شوية من البريم، ما كنفكوهش بزاف، ما كنخليوش مكروز. صافي، وكنطلعوا كنهبطوا بالمفتل وكنطلعوا به. صافي تنوصلوا حتى الفوق. غادي نبداو دابا بالطرسان المخالف ديال المفتل باش كتكون لينا واحد السبوله. الا درنا مفتل وحده طرسان كتكون لينا واحد السبوله. غادي نهبطوا في هاد الهبطه هادي، غادي نهبطوا بمفتل ونطلعوه، وغنهبطوا دابا بالطراسن حتى الجلال. ودائما نرومو طرسان على المفتل باش ما يجيش شي فج بيناتهم او l'espace بيناتهم. وكنمشيو بالهبطه وكنعطيوها الطرسان او المفتل باش ما خدمنا، باش ما كتجيش مشكرفه. او صافي كنطلعوا، كنهبطوا بالمفتل ونطلعوا به ونهبطوا بالطرسان، ودابا كنطلعوا به. حتى العنق. دائما كنفكوا شوية ديال الطرسان باش ما يجيش مكروز في الهبطه. صافي، وكنكملوا الطلعة ديالو. بحال دابا جاونا في الهبطه التحتانيه 4 طراسن، وفي ديك القطعة اللي درت في ديك 36 سنتيم غنزيد مازال مفتل اخر وطرسان اخر باش تولي عندنا 4 من هاد الاتجاه و4 من هاد الاتجاه، البلاصة اللي غندير فيها العقاد والبلاصه اللي غيجي فيها الزواق ديال ال quatre fils. ايوا هانتوما المشاهدين، هاد الاثناء عملوا لينا واحد ال like، واحد abonné، واحد ال partage، وشي commentaire زوين، جزاكم الله خيرا. هذا هو الطرسان الاخير، بديت بالمفتل طرسان مفتل، وهذا هو الطرسان الاخير. كندوروا على داك 36 سنتيم صافي، وكنطلعوا به. هذه هي الهبطه كيفاش كتجي مطلوقه وزوينه، والطرسان ما مجبد ما مكروف. دابا غادي نبداو بالكميمات والقب دائما على وجه الثوب. نبداو تاني بالمفتل، دائما فكوه شوية باش ما يجيش مشكرف. نبداو بالمفتل سنتيم، كنخليو سنتيم ديال الخياطة ونبداو بالمفتل. الكمام والقب كنديرو الكمام على الوجه ديال الثوب، والقب كنديروه على القفا ديال الثوب. كنديرو المفتل حتى الاخير. وكن نهزو طرسان كنديروه على المفتل الاول. كتجي الخياطة مسرحه مقاده. وكتجي الخدمة مطلوقه. نزيدو دابا الطرسان المفتل، بديت بالمفتل طرسان. دابا غادي نركبو المفتل اي الخيط الثالث. دابا غادي نركبو الطرسان الاخير اي الطرسان الاخير. بديت بمفتل طرسان مفتل طرسان، هذا هو الطرسان الاخير. كتجي الخدمة مطلوقه، والبره دائما كتضرب في الاتجاه الايسر، البره كتضرب في الاتجاه الايسر ديال المفتل او الطرسان. ايوا هانتوما المشاهدين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، دعموا هاد القناة باللايكات وبالكومونتيرات زوينة وبال partage مع الاهل والاحباب باش توصلوا بكل جديد. فضلا ليس امرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو اخر.